يا اهلا يا اهلا يا اهلا بحبايبنا. الله يكرمك. قول يا شباب. اتفضل يا نجم. الله يخليك ظهري. ها السلام عليكم يا رجاله. ايدي وجعك وربنا يديك. ما انا سبتك تكسبني في الريست عشان ما تعملش مشاكل. مع مين؟ مع السقه. بقول لك ايه؟ تعرف ان امتع شيء في الدنيا انك انت تكون وسط فرقتك وسط عزوتك وسط ناسك. تعرف ايه اللي امتع بقى؟ انك تتضرب انت وفرقتك وعزوتك وناسك. دي بقى سقه الكوبايه. الكوبايه غرفه الابداع. يعني ايه بقى غرفه الفن والابداع؟ يعني ايه؟ هنا تتولد الفكره. طب وانت مالك ومال الفن والابداع؟ يعني ايه انت انت ايه يعني ايه الفن والابداع؟ انت غرفه الموسيقى. السقه كشاعر يا ابن اللذيذ. اقسم بالله. لا بكلم بجد. دي ما دي ما دي ما انا اقترح اقتراح بقى. لا والله العظيم نعمل حاجه على الهواء. على الهواء يكتب. بص احنا خير بقى قدرات. خد بالك انا ابن جنيه. بس ما تقعدش بقى تقول الحنين والظنين والجنين والسلام والكلام ده. تكتب بجد. ماشي. لا هو لا بيكتب حلو. وهو يلحن. طب ارجو على الهواء. ارجو لمده دقيقتين دقيقه بالظبط. ارجو بعيد عني بس ما تركزوش معايا. يلا محمد اعمل لي صوت واطي بقى. لا عادي عادي الكلام عادي. مزيكا محمد عاطف. ايوه اديله. انت هتلحن ايه؟ ايه؟ هتلحن ايه؟ هلحن ما هيكتبها اهو. اما يكتب اهو. ايوه حبيبي انا ممكن الحن من غير ما اكتبها. انا بروفيشنال. سيبها. بص بنتي بص بص عاطف. لا محمد حنن كده. محمد نعمل له البوم عاشق البيانو زي عاشق الساكس كده. الطفل المعجزه سبحان الله. دي لك عليها ساموراي عشان ده اسم الشهرة. ساموراي انا ابن جنية. اول ما امسك القلم والورقه ويبقى ليا مزاج اكتب بكتب بس يعني ما اعرفش اقعد يعني علشان اكتب. هو مبدئيا الاثنين مش لاقيين على بعض يعني شاعر وساموراي. ساموراي والله اسم ساموراي ده ساموراي. الصفه بتاعتك ها؟ انا راجل ساموراي. طب عارف تقرا خطي ولا مش عارف؟ ممكن تقولها لي؟ بص يا سيدي اديني حته بيانو ناعمه كده. هتتريقوا عليا ولا؟ لا والله العظيم اكيد. لا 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 والله دهرتنا دلوقتي. طيب انا مش هتكلم المره دي. هتكلم وانت هتسمعي. انا ما طلبتش منك ترجعي. جيتي زي كل مره بكيتي زي كل مره وزي كل مره ماشيه من غير ما تتكلمي ولا حتى تسمعي. انا ما طلبتش منك انك ترجعي. والله حلوه. احلف. والله جامده. اخرب عقلك. المره دي هتكلم وانتي هتسمعي. انا ما طلبتش منك انك ترجعي. المره دي هتكلم وانتي هتسمعي. انا ما طلبتش منك انك ترجع. جيتي زي كل مره تبكي زي كل مره زي كل مرة ماشية من غير ما تتكلمي ولا حتى تسمعي. أنا ما طلبتش مني. أنا ما طلبتش منك. أنا ما طلبتش منك.